بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن وهو وعباد الرحمن والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم
مقامه. سبحان الله. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك بسم الله أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا أيحسب أن لم يره ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين سبحان الله अल्लाह का दूर से उठा देकर कर सुभान अल्लाह ولسانا وشفتين
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما أولئك